و pour les produits cosmétiques، الحاجة الواعره اللي تسقام لك ماهيش ال produit ولا la main ولا اللي يسقام لك، هي la communication، c'est de te faire un nom، يكون عندك brand. باش يكون عندك brand لازم الناس تكون تعرف الاسم تاعك، تشري من الاسم تاعك ويكون معروف، والاسم تاعك يكون مطبوع. Ça c'est un brand. وال plus difficile c'est quoi؟ C'est la communication. C'est pour ça نقول لكم لازم toujours يكون كي ديروا un projet ديروا ال budget تاع هذا الشيء، ولكن خموا في ال budget تاع la communication، parce que من غير la communication ما تقدروش تبيعوا. بكري c'était de bouche à oreille، واحد يقول مليح، واحد يقول. دوكا non، دوكا c'est les réseaux sociaux، c'est 2024، c'est TikTok، c'est brand، c'est donc la communication هي اللي حتسقام لكم شويه، voilà، mais راح ترجع لكم بزاف. يعني واش راح تخلصوا في la communication؟ زعما نقولوا عندك 15 مليون ولا 20 مليون ولا tout dépend des influenceuses ولا de وين راك حاب تكومونيكيها، ولا في la télévision، ولا راح يرجع لك اكثر. وثاني راح يمد لك يعني الفخامة للاسم، راح يمد لك ال brand تاعك، راح يخدم لك على الاسم تاعك.